بسبب الاوضاع اللي بشكل عام. احنا كنا سابقا نشتغل في اسرائيل، وهالساعات مثل ما انت عارف ما حدا بيقدر يفوت اسرائيل بسبب التصاريح ومخاصيم والجدار والدنيا ودين. فقررت انا وواحد صاحبي جينا هنا، اخذنا 300 دلم ارض زرعناهن العام من السنة القادمة 2008. احنا طبعا نسكي الارض على مية موتور، مية بير، لانه مية الشلال بتنزل متاخرة، يعني السنة نزلت قبل شهر. السلطة احنا نطلب مساعدتها، تساعدنا وتعيننا وتقف في جنبنا، تعيننا وتجيب لنا مية وتعاون هالشعب التعبان الفقير المناضل. يعني مش شايف الشيء احنا الحياة اللي احنا مش شايفين المي، مش راويينها ليش؟ دشرنا العوجة تننستر سك الله أيام الفضيحة، مثل المثل اللي بيقول. لأنه اشتغلنا سنتين هناك، وفي السنتين خسرنا بسبب مشاكل المي وإيجار أرض. طبعا في السنتين خسرنا ما يقارب حوالي نص مليون شيكل. We have very good relationship with the workers. No, we can't. They come to bring food to their families, and we work here to bring food to our families. You know, each one. It's a mutual interest, you know, and we live together quite okay, you know, as a principle. If we were not here, they are just starving. Sometimes the army closes the gates, you know, they don't let the workers to come, and then and we hang upon them, you know, because we have to pick, we have to deal, to work, you know. عايش بالجفتلك، مستقر بالجفتلك، يعني أرض الآباء والأجداد. بشتغل بالزراعة، إلى أنه بحكم شو بدنا نسوي؟ برضو عندي بير للمي هدموه، هذا ردموه حتى أنا ما أشرب مي منه. تفضل تفضل أنت تفرج على هذا البير اللي هو كان يسكي ولادي ويسكي طرشي ويسكي غنمي ويسكي أي واحد، ممنوع يمرك عن المخصوم. 4 ساعات و5 ساعات، 5 ساعات. وجينا هانا طبعا اشتغلنا شغله جديدة، فتحنا مزرعة ابقار صغيرة. يعني كيف تقول اخف بلا، يعني اخف بلا. هان الواحد بضل في داره. في هانا في اول بلد نقطة مي من هانا الخزانات تبعهم لازم يضل فل، والمي دائما سالجة عليهم. يعني نظام القوة اللي ماشي. Illegal Israeli agricultural settlements and 9,000 Israeli civilians in the Jordan Valley were allocated 40 million cubic meters of water annually for the years 1995 to 2000 as part of the 1995 Oslo Water Agreement. Israel has been using its position on the Israeli-Palestinian Joint Water Committee and its military power to obstruct Palestinian water development in the Jordan Valley and across the West Bank. Israel limits 2.5 million Palestinians living in the West Bank to 152 million cubic meters of water annually, including the water they purchase from Israel. Israeli settlers in the Jordan Valley have 73 times as much water available per person compared to Palestinians in the West Bank.